Salut à tous, salut à toutes. Salut mes chers élèves, j'espère que tu es au top. Inch'Allah Ta'ala. Merci, premier mot, de me rejoindre à cette nouvelle vidéo اللي فيها إن شاء الله غادي نكتشفوا جميع كيفاش كيتحط لنا الامتحان الجهوي ديال اللغة الفرنسية فيما يخص التلاميذ ديال ثالثة إعدادي. شنو غنستافدوا من هاد لا فيديو ولا شنو غنستافدوا من هاد السيري ان شاء الله اللي غادي تكون عباره على 3 فيديو. غادي نعطي لخوتي كاع الاشياء اللي غادي تحتاجوهم ولا اللي غتلقاوهم في ليكزامان ريجيونال فيما يخص لا لونغ فرونسيس. دونك سيل فو بلاي بغيتك تسواي بيان كونسونطري افيك موا باش نتفاهموا كاملين كيفاش غادي تحط لنا الجهوي وكيفاش ندير نتعامل مع الورقه ديال الامتحان فاش تعطالي. تري بيان، نتفاهموا بعد على واحد المساله. خصنا اول حاجه نعرفوا داك النقاطات اللي هي 20 نقطه. داك ال 20 نقطه اللي عندنا، داك ال 20 نقطه فين كيصرفوها لي ولا فين كيعطيوها لي. تري بيان، اول حاجه. ومن بعد غادي ندوزو للاسئله المتوقعه ولا كيفاش غادي تلقاو الاسئله وكل سؤال ان شاء الله كيفاش ديروا تجاوبوا عليه، ونشوفوا كذلك كيفاش نحيدوا هذه الخلعه اللي عندنا ديال اللغه الفرنسيه واللي كيقول لك مصابنا نجيبوا 8 مصابنا نجيبوا غير 10 مصابنا نجيبوا غير 12. لا، خصنا نطلعوا النيفو شي شويه باش هكا ان شاء الله نضمنوا النقاط ديالنا. ولو بنادم يضرب واحد 16 واحد 17 واحد النقطه اللي هي متوازنه ان شاء الله في ليكزامان ريجيونال. دونك عندي مثلا 20، عندنا في هاد ال 20 عندنا واحد 6 نقاطات كيقطيوها لنا على لا ليكتور. شنو هي لا ليكتور؟ هي لا كومبريونسيون. نتابع، هي لا كومبريونسيون. شنو هي لا كومبريونسيون؟ انا جايك. تري بيان. وعندنا 6 نقاطات وحدين اخرين كيعطيوهم لنا على الاسئله ديال اللونغ، الاسئله ديال اللونغ هذه اللي غادي نشوفوا في لا فيديو نيميرو 2. كذلك غيعطيونا واحد 8 نقاطات على لا نوفيل، على ليكسبرسيون ايكريت. تري بيان، على ليكسبرسيون ايكريت. هاد العام ديال ثالثه اعدادي عطاوك على ليكسبرسيون ايكريت غير 8 ديال النقاطات. راه في الجهوي الاولى بكالوريا يعطيوك عليه 10 نقاطات. وركز معايا وحل معايا وديناتك باش انك تفهم. في هاد لا فيديو غادي نخدم مع خوتي على داك 6 نقاطات اللي كاينين عندنا في لا ليكتور وفي لا كومبريونسيون، وغادي نعطيك بعد الاسئله اللي متوقع منهم ولا اللي كيتعاودوا في كاع الجهويات باش انك انت تكون بعدا عارف راسك علاش غادي تدخل ولا شنو عندك ولا شنو من الاسئله اللي يقدروا يتحطوا لك. تري بيان، تفاهم معي. اول حاجه عطيونا الورقه ديال الامتحان. الورقه ديال الامتحان في غالب الاحيان كيكونوا 2 ورقات. ركز معي، في غالب الاحيان كيكونوا 2 ورقات. النهار اللي عطاوني 3 د الوراق غنعرف بانني خصني نجاوب في الورقه. الا عطاوني 3 د الوراق كيقولوا لي في ديك اللحظه خصك تجاوب في الورقه ديال الامتحان. يعني يقدروا يكونوا مثلا 3 فوي، يعني يقدروا يكونوا 3 النقاط، 3 النقاطات بالنا مع النقاط، 3 ديال الورقات. صافي. دونك هاد الورقه الاولى شنو كيكون عندي فيها؟ كيكون عندي فيها لو تكست، كيكون عندي فيها لو تكست ديالي. صافي، كيكون عندي فيها لو تكست. شنو هذا لو تكست. هاد لو تكست الوليدات كيعطيونا عليه 6 نقاطات. يعني هاد 6 نقاط كيكونوا خاصين بالنص. ناخذوا على سبيل المثال عندنا واحد ليكزامان ريجيونال هنا، هو هذا. نتابع، عندنا واحد ليكزامان ريجيونال هنا هو هذا. فوالا، هذا سي ان اكزامان ريجيونال. ها النص كذلك غادي نهبط لا ليكتور غادي نلقى 6 بوين. ها هي. تري بيان. دونك هاد 6 بوين شنو كيكون عندنا فيها؟ اول حاجه كيعطيونا واحد 3 نقاط و2 نقاط خاصين بشكون هو الكاتب ديال النص. يعني سي لوتور. يعني مثلا غادي يسولوني على لوتور، يعني يقولوا لي شكون هو لوتور، غير نلقى لوتور خصني نقول لهم شكون هو الكاتب، او بيان ليكريفان اللي هو الكاتب. غيسولوني شكون هو الكاتب، ضروري غادي يسولوا الحبيب ديالي شكون هو الكاتب. خصك انت تعطيهم شكون هو الكاتب ديال داك النص. تري بيان. حاجه واحده اخرى غادي يعطيوك شنو هو القصه ولا شنو هو الكتاب اللي تهز منه داك النص. دونك يقدروا مثلا غادي يقولوا لك يسولوك على لا سورس، كنقولوا لا سورس، ولا هاد ليكستري منين تحط. لا سورس منين تحط لنا هذاك ليكستري؟ واش تحط
روايه ها شنو سميتها، يعني السميه ديال داك الروايه. ويقدروا بعض الاحيان كيعطيونا حتى لاضات، مثلا بحال دابا داك الروايه اللي عطاونا كيعطيونا عليها لاضات مثلا. وهذا الشيء فين كنلقاه في المرجع، حيتاش في النص عندي هنا كيساليو لي النص وكيجيو لتحت وكيكتبوا لي واحد اللعيبه هنا. هاد اللعيبه اللي كتكون عندي هنا ضروري كيسولوني عليها، يعني خصني ضروري انا نسولها. فين غنلقى هادي؟ غادي نلقاها هنا. شنو؟ شوف ها النص، ها ليكزامان ريجيونال غنلقاها انا ها فين؟ هي هادي، ها هي دابخي كذا وكذا وكذا والسميه وكاع المعلومات اللي عندي انا هنا. تري بيان. وكاع كتبين لي هنايا سي ان رومون، اللي هو هاد الكتاب اللي مهزوز منه هو عباره على روايه. ما عليناش، هادشي حنا ضبطناه. دونك غادي يسولوني على لوتور، غادي يسولوني على ليكريفان، يقدروا يسولوني على لو لا سورس، يقدروا يسولوني حتى على لاضات. يعني مثلا غيكونوا عاطينك واحد لاضات في مساله، الا عطاوك لاضات غتعرف تهز داك السنه اللي عندك تما وغادي تحطها تما. تري بيان. شنو الاشياء وحدين اخرين اللي يقدروا يسولوني عليهم؟ غادي يسولوني على لو تيب، ركز معايا هنا مزيان. غادي يسولوني على لو تيب دو تكست. لو تيب دو تكست. شنو هو لو تيب دو تكست؟ لو تيب دو تكست هو النوعيه ديال النص. لو تيب دو تكست هي النوعيه ديال النص. نتوما في غالب الاحيان كيعطيوكم واحد النص اللي هو نص سردي، يعني واحد النص حكائي، يعني ان تكست ناراتيف. يعني في غالب الاحيان غادي يجاوبهم هنا كو سي ان تكست ناراتيف. سي ان تكست ناراتيف. تري بيان. سي ان تكست ناراتيف. وبعض الاحيان كيسولوني شنو هو لو جونغ. وهنا فاش يسولوني لو جونغ، الا كانوا عندي باغ اكزومبل عندي هنا مثلا لو جونغ اللي عندي انا هنا سي ان رومون، هاهي سي ان رومون، هاهي سي ان رومون، يعني هذا روايه. واخا يقدر يكونوا عاطينها لي واحد لا نوفيل وقصه قصيره. شنو هي روايه وشنو هي لا نوفيل؟ لا نوفيل هي قصه قصيره، وواحد الغومون هي قصه طويله، بحال لا بواط ا ميرفاي اللي غتكون عندكم في البروميير اني بكالوريا، بحال لو ديرني جور دان كونداني دو فيكتور هوغو. هادي سو سون دي رومون. يعني غادي يقولوا لك شنو هو لو جونغ، نعقل عليه. شنو غيسولوني؟ غيقولوا لي شنو هو لو جونغ دو تكست في هذه اللحظه، ماشي هو لو تيب يعني نبدل عليه. تري بيان. غادي يقولوا لي شنو هو لو جونغ ديالو، غادي يقولوا لي شنو هو لو جونغ ديالو. تري بيان. غادي نقول لهم بانها واش رومون راه كتكون عندكم مكتوبه بين قوسين، الا ما كانتش مكتوبه راه غالب الاحيان ما كيسولوكمش عليها. تري بيان. هنا وصلنا لواحد جوج ولا ثلاثه الاسئله اللي يقدروا يتحطوا، دونك جوج ولا ثلاثه النقاطات. تري بيان. ركز معايا وحط معايا وديناتك باش انك تمشي عارف راسك. هادشي غتمشي غتلقاه نهار ليكزامان ريجيونال. حاجه واحده اخرى، شنو كيسولونا؟ وهادو اسئله اللي كيعتمدوا على الفهم ديالك ديال النص. يعني انت فاش تقرا النص هنا، فاش تقرا يعطيوك الورقه ديال الامتحان وتقرا النص، حاول تقراه مزيان، حاول تفهم الماكسيموم ديال الفوكابولير. استاذ انا راني ما كنفهمش الفوكابولير، استاذ انا راني هادي، استاذ حاول تكون ذكي، حاول تخدم بلي تكنيك، حاول تشوف الكلمات اللي مفتاحيه اللي كاينين في داك سميتو. الاسئله اللي تابعين هذا الشيء كيكونوا عندهم علاقه بالافهام ديال النص. مثلا يقدر يجي عندك ويقول لك مثلا في واحد لا كيسيون ويقول لك كي لو ناراتور. هيقول لك هنا كي لو ناراتور، شكون هو الراوي، شكون هو السيد اللي كيروي لنا هاد الروايه ولا هاد القصه، شكون هو لو ناراتور. وخصك تميز ما بين لو ناراتور و لوتور. لوتور هو الكاتب، لو ناراتور هو الراوي. لو ناراتور شكون هو الراوي. وبعد المره الا كانت عندك راويه شي بنت هي اللي كتعاود، غادي يقول لك كي لا ناراتريس. صافي عقل عليها، لا ناراتريس. دونك الراوي وهذه الراويه. تري بيان. متفقين هنا؟ متفقين يا استاذ؟ واش غيعطيونا غير هاد لي كيسيون؟ ما يعطيوناش غير هاد لي كيسيون، غادي يعطيوك واحد لي كيسيون اللي مرتبطين بالفهامه ديالك ديال النص. يعني مثلا شي على حسب دابا هنا الحاجه الوحيده اللي ما يمكنليش انا نتنبأ بها هو خصنا نعرفوا النص، وغيعطيونا اسئله من خلال الفهم ديالنا ديال داك النص. جوج ديال لي كيسيون ولا ثلاثه من خلال الفهمه ديال داك النص. ويقدروا داك لي كيسيون يكونوا عباره على فغي و فو.
يعني مثلا يعطيوك واحد العباره ويقول لك هذه العباره واش صحيحه ولا خاطئه، وانت حسب القراءه ديالك ديال النص ركز قرا النص مزيان، شوف داك الجمله فين كاينه عندك في النص وحاول تربطها، وتما راه هذيك هي الاجابه عندك. عقل معايا فاش يعطيوك هاد لي كيسيون اللي عندهم علاقه بالفهم ديال النص، شوف داك الجمله وشوف لي فوكابولير اللي فين كاينين ولا داك الجمله فين كاينه عندك في النص، وهذيك داك الشيء اللي قريب ليها راه في غالب الاحيان كيكون هو الاجابه ديالك، او لا تاكد من انها واش فغي ولا فو. تري بيان. كاين واحد لا كيسيون وحده اخرى اللي تقدر حتى هي انها تحط لك في الاسئله 6، هادشي غادي نمسحو. تري بيان. هو عبر على الراي ديالك. كو بونسيفو، يعني مثلا غادي يقول لك اكسبريمي لينا على لوبينيون ديالك، يعني اكسبريميفو، يعني مثلا كو بونسيفو ا فلان ولا كو بونسيفو ا سو تام، يقدروا يعطيوك تعبر على الراي ديالك اما على داك الشخصيه اللي كاينه في داك النص ولا شي شخصيه كاينه في داك النص، ولا يقدروا يقولوا لك عطيني عبر لي على الراي ديالك فيما يخص باغ اكزومبل واحد لو في ولا واحد الحدث اللي وقع في داك النص، ويقدروا مثلا يقولوا لك عبر لنا على الراي ديالك في واحد الموضوع اللي هو كيشمل داك النص ولا داك الموضوع اللي كيتواجد في داك النص. المهم يعطوك عبر على الراي ديالك في واحد الحاجه ولا في واحد الشخص ولا في واحد الموضوع. تري بيان. دونك كومون حنا كيفاش غادي نديرو نعبروا على الراي ديالنا؟ دونك كومون exprimer son opinion، يعني كيفاش تعبر على الراي ديالك. تري بيان. كومون exprimer son opinion. دونك جو ميكسكوز نحاول نمسح السبوره مزيان، ما بغيناش نقسموا الفيديو حيت حتى الوقت ديال المونتاج الدراري ما كيبقاش على حسب الضغوطات ديال الامتحانات وداك الشيء. دونك كيفاش ندير نعبر انا على الراي ديالي؟ مثلا قالوا لي كو بونسيفو ا سيت بيرسون ولا كو بونسيفو ا سو تيم ولا كو بونسيفو ا سو في، يعني ولا كو بونسيفو ا سيت اكسيون، يعني مثلا شي اكسيون شي حدث شي تيم شي موضوع تعبر عليه. مثلا نعطيك شنو كتظن مثلا انت في ليميغراسيون كلونديسين، عطاوك شي حاجه شي واحد كيهاجر من بلاصه لبلاصه، شي قصه ديال شي واحد، وهاد الهجره هذه هجره غير شرعيه، ويقدر انا غير كنعطيك مثال ماشي هي ولكن كنعلمك كيفاش دير تجاوب السؤال غتلقى بحالو، ونعطيك واحد لا ميثود باش تجاوب على كل شيء. دونك واخا عطاوني انا قالوا لي مثلا في السؤال que pensez-vous في شي حاجه، que pensez-vous كذا وكذا وكذا، هذا لو تيم، وهذا هو لا بيرسون اللي انا غادي نعبر فيها على الراي ديالي. كيفاش ندير نجاوب؟ عندي دي بليزيور. باش نبدا انا نبدا بواحد لو تيرم اللي كيدل عليا انا. دونك باغ اكزومبل نقدر نقول لهم نبدا بيرسونيلمون، ركز معايا، بيرسونيلمون. شنو هي بيرسونيلمون؟ شخصيا، وندير لا فيرغول. او بيان ما عجبتنيش انا هاد بيرسونيلمون نكتب دابري موا. تري بيان. ما عجبتنيش انا هاد دابري موا نقول لهم سولون موا. كتب اللي بغيتي، عقل على هادشي قيدو عندك راك غادي تحتاجو. سولون موا واخا نقدر نقول لهم ا مون بوين دو فيو، ا مون بوين دو فيو، à mon point de vue، ونلصق الفيرغول. عزل وحده من هادو وتوكل على الله، وراه هما طريقه. لان فاش كيعطيوك تبين على الراي ديالك شنو خصك انت، خصك تعطيهم واحد لا فراز اللي تكون كوريكت، خصك تعطيهم واحد الجمله اللي تكون صحيحه بالكتابه ديالها فري، واحد الجمله اللي تكون صحيحه. تري بيان. دونك ا مون بوين دو فيو وندير فيرغول. شنو ندير موراها؟ عاوتاني غندير واحد لو فيرب دوبينيون. عطاوني مثلا كو بونسيفو، نقدر نقول لهم جو بونس كو تري بيان، ولا نقول لهم جو فوا كو. عندي لا بوسيبيليتي نكتب هكا. تقدر نقول عاوتاني جو كخوا كو، je crois que. هادو ce sont des verbes d'opinion. ونقدر نقول لهم عاوتاني j'estime que. دونك هنا عندك بزاف ديال العبارات اللي تقدر تعبر بهم. مثلا تقدر تقول لهم personnellement je pense que، او لا personnellement je vois que، او لا personnellement je crois que، ولا personnellement j'estime que. عاوتاني كذلك سا دابخي موا تقدر تمشي مع هادي ولا مع هادي ولا مع هادي، وسولو موا تقدر تمشي مع هادي ولا مع هادي ولا مع هادي. وهنا
ها انت غتكتب واحد لافراز اللي تكون كوريكت. تري بيان. نعطيو حنا مثال على انهم غادي يعبروا لينا مثلا على نعبروا على واحد لو تيم، نعبروا على واحد الموضوع. شنو غادي تجي دير انت؟ غادي تجي دير كو، وداك الشيء اللي عطاوك تعبر عليه غادي ديرو هنا صافي. ما ديروش بين قوسين، غتكتبوا عندك شي ديروا بين قوسين، غتكتبوها فين؟ غتكتبوها فين وغتقول لهم اي صافي. عاوتاني غتكتب الموضوع كذلك. الا عبرتي بهذه الجمله طق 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 كو هذاك الموضوع كو اللي عطاوك انت تعبر عليه، كو اللي عطاوك داك الموضوع تعبر عليه، غتكتبوا في هاد لي بوينتيي. تري بيان. دونك شنو عندي انا هنا؟ اي زيد اي زيد اي زيد اي. دونك غتقول لهم بان داك الموضوع هاكي داير هاكي داير هاكي داير. وشنو افضل وابسط طريقه انك تجاوب هنا؟ غتعطيهم واحد لادجيكتيف عقل عليها، غتعطيهم واحد لادجيكتيف على داك لو تيم ولا على داك ولا على هذاك سميتو ولا على هذاك الموضوع. واحد لادجيكتيف مثلا عطاوني واحد الموضوع ما عاجبنيش، غادي نقول لهم سو تيم جو بونس كو سو مثلا que la polygamie est défavorable، ولا نقول لهم اي فافورابل الا كانت عجباني. كذلك نقدر نقول لهم الا عطاوني نعبر على واحد الشخصيه مثلا نقول لهم هذيك الشخصيه شخصيه ذكيه ولا داك الشخصيه شخصيه، على حسب المعطيات اللي عندي انا في النص. واش اتفقنا؟ دونك هنا غادي يقولوا لي مثلا عاوتاني وعبرنا على واحد لاغيمون وقول لينا علاش عجباتك وكذا، علاش؟ لانها كذا وكذا وكذا. غتقول لنا علاش. كيفاش دير تعبر علاش؟ من بعد داكشي كامل غتجي لهنا وغتكتب لهم كار لان، او بيان تكتب باسكو وغتقول لهم كار وغتعطيهم لارغيومون ديالك. وها انت قديتي انك تكتب غير حد هنا وهذا الشيء ما لقيتيهش وما عرفتيش تعبر عليه، كتب غير هذا الشيء وهذا الشيء نص نقطه، هذه عليها نص نقطه وهذه عليها نص نقطه، اولا كتكون هذه عليها نقطه كامله. فاش ما كيقولولكش قلنا بوركوا، فاش يقولوا لك قلنا بوركوا غتزيدهم هذه اللعيبه هذه وغتقول لهم علاش. فاش ما كيقولولكش قلنا بوركوا ما غتزيدهمش هذه وغتكتب غير حد هنا. متفقين. دونك هادو بعد لي كيستيون اللي يقدروا يتحطوا الخوتي في الامتحان الجهوي ديال ماده اللغه الفرنسيه الخاص بالتلاميذ ديال ثالثه اعدادي. كنظن بان لا فيديو راه كانت ناضيه وكانت فيها جميع لي ريبونس اللي كيدوروا لكم في الدماغ. درنا هاد لا سيري ان شاء الله باش الاسئله اللي كيروجوا لكم في عقلكم وداك داك التخوف وداك القلق يحاول يزول، حاولوا تبردوا ان شاء الله. الدراري ما يكون غير الخير. حاولوا تركزوا في هاد لا سومين اللي بقات ولا في هاد الخمس ايام اللي بقات على الاساسيات وعلى الاشياء اللي حاولوا تضبطوا هذه وقيته ديال الضبط. اللي مازال عنده شي سؤال ولا شي حاجه يخليه لي في لي كومونتير. معكم الدراري راه حنا معاكم ما تخافوش. دونك الله يسخر الجميع والله يوفق الجميع. الا عجبتكم هاد لا سيري ما تنساوش تبارطاجيوها مع صحابكم وما تنساوش تخليو لنا في لي كومونتير الاراء ديالكم والاقتراحات ديالكم. واللي عنده شي سؤال ولا نقدر نكون انا نسيت شي حاجه ولا يقدروا يحطوا لنا كذا ويحطوا لنا كذا، حطها لي في لي كومونتير وغادي نجمع الخوتي لي كيسيون ديالكم وغادي نجاوب عليهم. كان معك خوك يوسف فارس. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.